قصتها فيها سلمت. نعم. تركد يا مال العافية والوعد قدام. لا. ترى ضحكة الأيام ما هي مضمونة. سلام. جديد التجارب لا يعاتب ولا يلام، يغر سراب القيض ويعد طبلونه. سلام. على أول نهاره يغلب المشي بالدرهام، وعلى آخر نهاره جاي يمشي على هونه. يا كثر استقاي اللي معي قبل عام العام وراح ومراح يزمي البعد من دونه. خذوا لبس من لبس الصداقة وهم خصام، أنا واحد يعطي مخاوينه عيونها. بعطيك بيت عن الرفاقة بشكل عام، وأنا إنسان يمكن تصدق وتكذب ظنونه. ترى اللي يكرر غيبته في اللزوم الهام، هذا اشطب على اسمه واحضره مع تليفونه. أنا الظاهر أكثر واحد أصرف 7 عام على عالم ما تدري النعم وشلونه. وشيخت عباد الدراهم وقلت إكرامهم، والله إن المدح ما يستحقونه. كشفهم لزومي مثل ما تكشف الأرقام، ولا عادك الله يا زمان إن هذا لونه. ماني منتظر رد الجمايل من الأقزام، وحتى سلام الله ما بهم يردونه.